بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في الفيديو ده هنشرح لكم ازاي نعمل تقطيعه بتاعه كابينه الشاور بكل اريحيه عشان الميول ينزل على طول. طبعا اول حاجه المسطره دي بتتحط للجهتين، يعني ممكن تتحط كده بس طبعا شكلها كده مش افضل حاجه، فاحنا بنفضل واغلبيه الشغل بيفضل يتحط لها حته شيء زي ما هي محطوطه كده وتبقى كده، بحيث المكان يبقى عندي مخفي وحته واحده. هنشرح باختصار كده ازاي تقطع التقطيعه اللي قدامك دي. اول حاجه بالنسبه للمبلط ما تقدمش الفيديو عشان كل معلومه هقولها لك عن التقطيعه مهمه جدا. اول حاجه معانا هنا الفتحه بتاعه البلاعه اللي هي دي، صور كده يا محمد. طبعا هنا الفتحه بتاعه المسطره اللي انتوا شايفينها اللي هي بتنزل في قلب الماسوره على طول. بتجيب اللحام بتاعك على النص ده بالظبط كده، تخلي اللحام ده في النص دي بالظبط. ارجع كده. اول حاجه بتجيبها مثلا لو دي بلاطه معاك شغال في بلاطه 60 في 120، المسطره دي مقاسها 60 سم، تمام. بتجيب البلاطه بالعرض بتحط 30، يعني بلاطه كده 60، البلاطه من اول هنا لغايه هنا كده 60، حطينا البلاطه لو يكون هي دي حطيناها كده، تمام. بنحط البلاطه زي ما محطوطه كده. كل منطقه بتاعت شاور لها نظام، يعني مش شرط اللي عندي دي تنفذ عندك، كل منطقه وكل باكيه لها نظام. ما علينا نخش في الموضوع. هنحط البلاطه هنا. اول حاجه هنبدا بيها الشيء ده 1، ده 2، ده 3، ده 4، ده 5، ده 6. هنبداها كده، او هنبداها 1 2 3 وهنخلي السته ده 4 اللي هنقفله. طب هنبدا ازاي؟ هنحط البلاطه زي ما قلت لك على النص هنا، هتكون رايح واخد من قبال نهايه المسطره على بوز البلاطه، وهتاخد من نهايه المسطره على بوز البلاطه، وبعد كده ما خدت من على بوزها هتقوم مركب بقى الغلايه دي، تركب الغلايه دي وتركب الغلايه دي. طب انا عايز اطلع القطعه دي، اطلعها ازاي؟ لازم احنا بنسيب 2 سم من هنا، ما بخليهاش على البوز عشان البوز ما يبقاش ضعيف. بسيب 2 سم من هنا، بروح انا قاطع الغلايه دي وحاططها الاول، وبعد ما بقطع الغلايه ده واحطها الاول برجع اعلم الشيء ده علامين، بعلمه من هنا على من هنا على من هنا، تمام. ونفس كمثل الناحيه الثانيه. بالنسبه من هنا ما تشغلش بالك، احنا كده كده هنحط الرخامه من اول هنا لغايه هنا، فمن ريال الواطي والعالي بتاع واللحام الوحش ده، لان هي اصلا ده متعديه، يعني كان الحمام ده ملزوق حته واحده، مبلط كان لازق حته واحده واحنا عدلناه. هتنزل هتركب هنا رخامه، مش هتشوف انت الشكل ده خالص، وهتلاقيها زي ما ماشيه معاك كده بالظبط. لو لسه مكمل معانا لغايه هنا ما تنسانيش باللايك والتعليق، ودمتم في رعايه